صحتكم واخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين. اليوم فقرتنا تختلف اليوم راح اسمعكم اغنيه ان شاء الله تعجبكم، بس قبل المشاهده لا تنسوا الاشتراك والاعجاب وتفعيل الجرس وصليكم كل ما هو جديد. ساعة وتغيب الشمس وساعة ويجينا الليل، ويمرات حيل ودمع ومنين اجيب الحيل. روحي حمامة صفد وروحي حمامة صفد وبيت اهل الدور، اشتاقيت لأمينا والخبزة تنور. ديرة سريب الطعم ويختلف حتى الماي، وحتى الهواي يختلف ظل هواي. كل ليلة تسوى العمر، كل ليلة تسوى العمر لو قعدوا أهل وياي. مني دم الصبح محلست كانت شاي، ويوم انطقتنا حلم أرجع لأصحابي، وكل ساعة صاحب يجي ويدق علي بابي. اشتاق محبوبة الحلوان جبل قافي، واتمنى تجي وتفى على اشتافي. يا ويلي